okay معنا ريم. ريم بدي اعتذر منك بس ما حنقدر نقبلك لان المواصفات اللي طالبينها مش يعني موجودة عندي. عندنا كثير موظفين مش بحاجة. لا عم تبكي؟ يعني ما رح تقبلوني؟ قلت لك ما في مجال يعني هلا لنوظفك. انا ما حدا بيقبلني، انا ما حدا بحبني، انا حظي بشع، ما حدا بحبني، ما حدا بيتقبلني. طب خلص okay، فيك تبلشي من اليوم شغل عنا. يعني فيني بلش؟ استاذ شو رايك تاخذ هيدا ال offer بمليون بقلبه كذا نوع مخلوطه؟ لا thank you thank you. خير خير شو بك؟ بخافني. طب خلص تعي تعي تعي. بس هيدا؟ هاتي واحد تاني ما بأثر. بس sorry please، فينا نشيل هاي من هون نحطها فوق؟ ذوقي مش حلو؟ مش حلو، بس انه اجمل. حطها فوق، بس انه انت ليك عم تحكيني انه ليه انت بدك تحكيني هيك؟ انا ال manager. انت ال manager؟ ليه مش انا؟ تفضلي، فيك تكوني انت. شوف قاسم مش ليه؟ بنعمل لك وحده ليه؟ بس please شيلها وحطهم هونيك. تكرم عينك. please مش هون، هونيك. خلص ماشي.